السلام عليكم. هناك أسطورة مسيحية تقول إن زكريا بطرس دائما في حلقاته بيحتج بكلام من المصادر الإسلامية، وإن كل الكلام اللي بيقوله مش من عنده لكن من الكتب الإسلامية نفسها. في المقابل المسلمين بيقولوا إن زكريا بطرس كذاب وخبيث، بيحرف كلام الكتب وبيحذف منه وبيعدل فيه عشان يخدع الجهلة اللي بيسقفوا له. فهل فعلا كلام زكريا بطرس من داخل الكتب الإسلامية ولا هو كذاب وخبيث زي ما بنقول عنه؟ الحلقة دي مثال واضح لكل من له عقل. زكريا عمل فيديو بيقول فيه إن الإسلام بيبيح جماع المرأة الميتة والبهائم، فبيبدأ الحلقة ويقول موضوع من أخطر ما يمكن، ومضاجعة الزوجة الميتة ومضاجعة البهيمة حية أو ميتة مش ده اشتعال جنسي لم يعالج في الشريعة من الأصل. دي المشكلة والأساس. فهل فعلا المشكلة في الشريعة الإسلامية ولا المشكلة في عقله العفن؟ وبيقول لنا إن الفيديو بتاعه هيكون كالآتي. هتكلم عن فتوى الدكتور الشيخ صبري عبد الرؤوف بتاعت مضاجعة الزوجة الميتة، وبعدين هتكلم عن تصريح الدكتورة سعاد صالح بمضاجعة البهائم في الفقه. 3 رد مجمع البحوث الإسلامية. 4 موقف جامعة الأزهر بإحالة الشيخ صبري للمحاكمة وأيضا سعاد. وبعدين تعليقا بقى على كل ده هتكلم عن تأصيل فقه مضاجعة الزوجة الميتة ووطء البهائم في الشريعة الإسلامية. طبعا المسلم ما يهموش اللي قاله الدكتور صبري عبد الرؤوف أو الدكتورة سعاد صالح، لأن كلامهم مش حجة. لأن لو تتبعنا كلام أي شخص واعتبرناه حجة على الدين، فالمسيحية أول دين هيسقط بمجرد ما نقرأ كلام علمائها، سواء بقى أرثوذكس أو كاثوليك أو بروتستانت. فمش منطقي إن أنا أنتقد دين ما لأن فلان قال فتوى ضالة. ده غير إن الدكتور صبري عبد الرؤوف قال كلام مخالف للمنسوب له، فبيقول معاشرة الوداع ده إيه؟ يعني ده حلال ولا حرام للزوجة؟ اتفضل. فين النفس التي تقبل هذا؟ لا، في بدليل انهم بيغتصبوا جثث وبيمارسوا معاها. فين النفس البشريه التي تقبل هذا؟ هؤلاء شذوذ، يعني هي ميته ويحصل ما يحصل، كيف يعني نفسيته كيف تتقبل هذا الامر؟ لكن هل يعتبر هذا زنا؟ هو زوج تمام. ان فعل هذا هو مخالف للمألوف، لكن لا يعاقب ايه؟ لا يعاقب عقاب الايه الذي ارتكب جريمه الزنا او ارتكب امر اخر، وانما لولي الامر ان يعذره. فالراجل بيقول ان فاعل هذا الامر يعذر، يعني يعاقب ويؤدب، لكن زكريا كالعاده كذاب. اما بالنسبه للدكتوره سعاد صالح فهي خرجت بعد كده واعتذرت عن الفتوى الضاله بتاعتها دي، واعترفت انها غلطت زي ما في الفيديو ده. عايز تقولي حاجه قبل ما نبدا الحلقه؟ يعني الحقيقه انا لابد ان اقدم اعتذاري لما قلته خطأ عن ما يسمى بالفتوى الشاذة. والحقيقه انا ابرئ القناه وابرئ المذيع من اصداري او من قولي هذا، لان حاجه فجاه كده لقيتني بتكلم على هذا الموضوع. يعني دون وعي، يعني ما كانش في نوع من الجرجره؟ لا ولا نوع من الجرجره ولا نوع من اي شيء دون وعي. وانا بندم مع الاعتذار على اني ما اعرفش الموضوع ده جالي ازاي الحقيقه يعني. وطبعا احنا عارفين ان كل البشر بيخطئ. نعم. ولا يوجد معصوم الا الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم ان الازهر ومجمع البحوث وإدارة الإفتاء وكل المؤسسات الإسلامية في مصر أنكرت هذه الآراء الضالة، لكن زكريا بينقل الخطأ فقط وما بينقلش التصويب والاعتذار، طبعا لأنه إنسان خبيث. اللي يهمنا في الفيديو هل الشريعة الإسلامية فيها الأمور دي ولا لا؟ أي إنسان عاقل قرأ أي كتاب في الشريعة الإسلامية هيعرف إن الإسلام
بيحض على الأخلاق الطيبة وبيأمر بها دائما، وإن الأخلاق من المسائل العامة المهمة في الشريعة كلها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. طيب أمال إيه الكتب اللي بيقرأها زكريا في الفيديو؟ وبيطلع بعض المسيحيين يهللوا ويقولوا أبونا زكريا بيقرأ من كتبكم يا مسلمين. هو صحيح بيقرأ من كتبنا، لكن أنت عشان مغفل فما تعرفش إنه بيعمل حاجتين دايما. أولا يقطع الكلام من سياقه ويعدل في بعض الكلمات فيصبح الكلام له معنى سلبي رغم إن معناه الكامل جميل. ثانيا بيفهم الجملة فهم غير صحيح. زكريا بيبدأ يذكر أدلته على كلامه فبيقول: ما جاء في كتاب مقاتل الطالبين جزء 1 وصفحة 2، المؤلف أبو الفرج الأصفهاني مشهور. قال إيه الرواية اللي كتبها أبو الفرج؟ قال: فاطمة بنت أسدي ابن هاشم أدركت النبي، يعني حضرت إيه؟ إعلان النبوة، فأسلمت وحسن إسلامها وأوصت إليه. خد بالك من أوصت إليه، وصية، يعني بعد ما تموت هيعمل إيه؟ أوصت إليه حين حضرتها الوفاة، يبقى بتدي وصيتها الأخيرة. أوصت إليه فقابل وصيتها. نعم. يبقى وصاته إنه يضاجعها، فهو نفذ ما فيش غير الوصية. كده بقى. يا ترى بماذا أوصته غير كده؟ وربما هذا يفسر ما فعله وما حدث الذي سنذكره الآن. يقول نفس المرجع: والنبي صلى عليه ونزل في لحدها في القبر واضطجع معها فيه. وعن ابن عباس في نفس المرجع الأصفهاني قال: لما ماتت فاطمة أم علي ابن أبي طالب ألبسها رسول الله قميصه. لبسها إيه؟ قميصه. ولعلك تذكر ان العرب في ذاك الحين ما كانش بيبقى على جسمهم غير القميص بس. كله دينا حرب، وما كانش فيه هدوم داخلية. فلما يقلع القميص يبقى كما ولدته أمه. اسم الله عليه. اسم الله عليه. خلع قميصه والبسه ليه واضطجع معها، ما كان في حالة استعداد بقى، جاهز، خلع القميص وجاهز. اضطجع معها في قبرها. تقول لي اضطجع معها، يمكن اضطجع جنبها. لا، اضطجع معها، مش جنبها، مش جنبها، مش الى جوارها. كلام واضح. اضطجع معها. لا، ده دليل اكبر تاني هقول لك عليه دلوقتي. يا ريت يا ريت. فقال له اصحابه: يا رسول الله، ما رأيناك صنعت بأحد ما صنعت بهذه المرأة. ايه ده؟ أول مرة نشوف حاجة زي كده. قال: إني أنا ألبستها قميصي لتكسى من حلل الجنة. يا سلام. واضطجعت معها في قبرها ليهون عليها، يعني بيلذذها وهي في القبر عشان ما تحسش بعذاب القبر. أولا القصة غير صحيحة كما ذكر علماء الحديث منهم الشيخ الألباني رحمه الله. ثانيا الضجع معها تختلف عن ضاجعها، لكن لأنك إنسان قذر فأي كلمة بتقرأها تفهمها بطريقة قذرة، لدرجة إنك فهمت من جملة أوصته قبل موتها إن هي أوصت النبي صلى الله عليه وسلم إنه جامعها لما تموت. يعني تركت كل الأفكار اللي ممكن تيجي في عقل أي إنسان طبيعي وفهمت إنها وصته بكده. لو رجعنا للمعاجم سنجد إن كلمة اضطجع معناها نام أو استلقى ووضع جنبه على الأرض. فالرواية رغم إنها مش صحيحة إلا إن ما فيهاش مشكلة،
لأنها بتقول إن النبي نام معها في قبرها. مفيش أي ذكر لجماع أو ممارسة جنس من أي نوع. يعني مثلا لما البابا تودرس يقول لزكريا بطرس أنا هتضجع معاك في غرفتك النهاردة، كل الناس هتفهم إن المقصود إن البابا هينام معها عادي في غرفته، إلا زكريا بطرس هيفهم إن المقصود إن البابا عاوز يزني به، لأن زكريا صايع ودماغه شمال. ولما النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في صحيح البخاري إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمن ثم قل اللهم أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة. كل الناس هتفهم من جملة إذا أتيت مضجعك واضطجع على شقك الأيمن إن النوم العادي، إلا الصايع زكريا بطرس هيفهم إن المقصود هو الجماع. ولما الصحابي يقول كما في صحيح البخاري أيضا ففرشت لرسول الله صلى الله عليه وسلم فروة معي ثم اضطجع عليها النبي صلى الله عليه وسلم، كل الناس هيفهموا إن المقصود إن النبي صلى الله عليه وسلم نام أو استلقى على الفرشة دي، إلا الصايع زكريا بطرس هيفهم إن النبي جامع الفرشة. كل ده لأن دماغه وسخة، فأي شيء بيقرأه بيفهمه على إنه جنس. إنسان متعود على الكتاب المقدس اللي بيقول دوائر فخذيك مثل الحلي وقامتك هذه شبيهة بالنخلة وثدياك بالعناقيد، قلت إني أصعد إلى النخلة وأمسك بعزوقها وفرجت رجليك لكل عابر وعاشقت معشوقيهم الذين لحمهم كلحم الحمير ومنيهم كمني الخيل. ثم يعني النبي صلى الله عليه وسلم يترك كل زوجاته ويترك كل النساء الموجودين في الدنيا ويروح يزني مع واحدة ميتة في قبرها، وكانت بمثابة أم النبي صلى الله عليه وسلم، وما عملش كده في السر، لا ده أمام كل الناس ومنهم ابنها علي بن أبي طالب رضي الله عنه. هل ده كلام يصدقه إنسان عاقل؟ بعد كده زكريا الصايع بيقول كمان معجم المعجم الأوسط جزء 7 صفحة 87، والمؤلف أبو القاسم الطبراني نشر دار الحرمين في القاهرة 1415 هجري. ايه الرواية؟ ايه اللي اتقال بقى؟ اللي بيقولوا الثلاث مراجع دول. بيقول خلع رسول الله قميصه زي ما قال أصبهاني فألبسه أم علي اللي هي فاطمة. انا عارف لبسه ازاي وهي ميتة وشالها ازاي وحطها ازاي وعمل الراجل فتوة. ما هو كان بقوة يمسك 4000 ميتة، رجل. ده الميت بيبقى تقيل عن الحي ويتحمل كل ده ويشيل قميصه ويلبسه لها. ماشي. والضجع معها، الكل بيقول الضجع معها مش الضجع الى جوارها، فرق كبير. في قبرها فلما شوف بقى الحته اللي جايبها هي دي بقى اللي انا عايز اوصل لها. ممكن تطقطق لي ودانك اكيد، وانت ايها الشاهد المشاهد العزيز تقطع لي ودانك لو سمحت عشان تبقى شاهد على الكلام. ركز وياي في الكلام اللي جاي ده. بيقول ايه؟ فلما سوي عليه التراب قالوا له اطلع، ما طلعش. يا عم عيب الكلام ده، اطلع ما يطلعش. رسول، المفروض الصحابة كلهم يستنوا يقفوا احتراما للراوي. بس هو كان بيتفرجوا. لا فينه. ده ما عجبهمش الحال، دي قلة أدب. اطلع ما يطلعش، اطلع ما يطلعش. فجم جايبينه التراب وردموه عليه هو وهي وهو متنيل وياها. ردم عشان يغطوهم بقى، يدفنوه وياها. فلما سوي عليه مش عليها، فلما سوي عليه التراب قالوا يا رسول الله رأيناك صنعت شيئا لم تصنعه بأحد. قال إني ألبستها قميصي لتلبس من ثياب الجنة. تاني والضجعت معها، هو اللي أعلن ده ليخفف عنها من ضغطة القبر. يا سلام، ضغطة القبر يلززها. فهل بعد هذا ينكرون مضاجعة الزوج للميتة وقد فعلها نبيهم؟ مش مع زوجته، ده مع مرات عمه
مع مرات عمه، يضجع معه، مش الضجع إلى جوارها، مش الضجع بجوارها. لا. هو نفسه قال الكلام ده، وهو قال الضجعت معها. مما اضطر الصحابة والأتباع إنهم يجيبوا التراب ويغطوه. يا نهار اسود، تصوروا معايا يا جماعة، الناس يردموا النبي بالتراب. ليه يردموه بالتراب؟ ليه؟ لازم تفكروا في الحتة دي أهم نقطة في البرهان. ردموه بالتراب. حد يردم نبيه بالتراب؟ لأنه قليل الأدب. بيقول ان دي اهم نقطة في ادلته، وبيدعي ان الصحابة ردموا على النبي صلى الله عليه وسلم وعليها التراب، يعني ما كانش عاجبهم اللي بيحصل، وان الرواية بتقول عليه. طبعا احنا اتفقنا مسبقا ان سند القصة كلها اصلا غير صحيح، لكن مع ذلك خلونا نقرأها من المعجم الأوسط اللي بيقرأ منه الكذاب زكريا بطرس. يقول المعجم الأوسط عن ابن عباس قال: لما ماتت فاطمة أم علي بن أبي طالب خلع رسول الله صلى الله عليه وسلم قميصه وألبسها إياه واضطجع معها في قبرها، فلما سوى عليها التراب قال بعضهم: يا رسول الله، رأيناك صنعت شيئا لم تصنعه. يعني نفس الرواية من نفس الكتاب تقول فلما سوى عليها، يعني لما النبي سوى عليها التراب، يقوم زكريا يحرفها ويخليها فلما سوي عليه التراب. الكذاب حرف الرواية عشان تدل على معنى في دماغه، رغم ان الرواية بتقول ان النبي سوى عليها، بمعنى ردم عليها التراب، مش ردموه يا زكريا يا خبيث. ويجي نصراني يقول بيقرأ من كتبكم، فعلا بيقرأ من كتبنا، بس بيحرف الكلمات ويغيرها عشان يخدعك يا مغفل. وانت لو بحثت بنفسك هتعرف ان الاسلام هو الحق. بعد كده زكريا بيقول: حواشي الشرواني جزء 1 صفحة 263. نعم. وهذه إحدى شرائعه، أنه شريعة هذا الفقه بقى، التشريع بقى إيه؟ لا يعاد غسل الميتة إذا أولج فيها. يا سلام، ده واضح، مش محتاجة إنها تتغسل، مش محتاجة تفسير. لا تتغسل ليه؟ لا ما تتغسلش. تاني لا، طب أولج فيها أو ماله، ما فيهاش حاجة. شوف، ولا يجب الحد بوطء الميتة، يعني ما يقامش عقاب، ما فيش قصاص، ما فيش عقوبة. نعم. بوطء الميتة يا بني آدمين. يا نهار اسود، ريحتكم فاحت قوي، مش شامين ولا انتم ما بتشموش؟ طبعا الكلام في صفحة 262 مش 263 زي ما بيقول، بس مش مشكلة، يعني دي بالنسبة للي بيعملوا زكريا بطرس حاجة بسيطة جدا. هذا الكلام جاء في باب الغسل، يعني ما بتكلمش عن حكم وطء الميتة، لكن بتكلم فيما يترتب بعد هذا الفعل. لو واحد مثلا جامع امرأة ميتة، هل يجب أن نعيد تغسيل الميتة؟ هو بيقول لا، احنا غسلناها غسل الموت خلاص. طيب الشخص اللي عمل كده هل عليه حد؟ بيقول ليس عليه حد. فزكريا متصور ان كلمة ليس عليه حد ان الفعل نفسه مباح. يا غبي، مش كل المحرمات عليها حدود. مثلا عقوق الوالدين وهو من أكبر الكبائر ليس عليه حد. بيع الخمر من أكبر الكبائر وليس عليه حد. الربا من أكبر الكبائر وليس عليه حد. أكل الخنزير من الكبائر. هل معنى كده ان بيع الخمر والربا وعقوق الوالدين واكل الخنزير حلال؟ بالطبع لا، كلها حرام ومن الكبائر، وفاعلها سيعذب اشد العذاب في النار ان لم يتب الله عليه. وللحاكم ايضا في الدنيا ان يعذر فاعل هذه الامور، يعني يضع قانون يعاقب من يفعل هذه الامور. يعني وطئ الميتة الجميع متفق على بشاعته وحرمته، لكن اختلفوا هل وضع الشرع حدا عليه؟ بعضهم قالوا لا فرق بينه وبين الزنا وبالتالي عليه نفس حد الزاني، وبعضهم قالوا هو مختلف عن الزنا وبالتالي الشرع ليس له حد معين لكن الحاكم يعاقب فاعله. على سبيل المثال يقول المرداوي في الإنصاف طبع الدار إحياء التراث المجلد 8 صفحة 309، قال القاضي في جواب مسألة: ووطء الميتة محرم ولا مهر ولا حد فيه. يعني بيقول لك هو محرم بس ما فيهوش حد،
وقال الشيخ محمد عليش المالكي في منح الجليل الجزء 9 صفحة 246: فلا يحد إن وطئ زوجته أو أمته بعد موتها، وإن حرم نعم يؤدب. وابن حجر الهيتمي في الزواجر جزء 2 صفحة 236 ذكر إن وطئ الزوج لزوجته الميتة في الكبائر. واخد بالك يا زكريا؟ من الكبائر، يعني مش فعل صغير عند الله عز وجل، لكنه كبيرة من الكبائر. نقرأ أيضا في الموسوعة الفقهية الكويتية جزء 44 صفحة 31 تقول: خامسا، وطء الميتة. لا خلاف بين الفقهاء في حرمة وطء الميتة سواء كانت في حياتها زوجته أم أجنبية عنه، وعده ابن حجر الهيتمي من كبائر الإثم والفواحش، لكنهم اختلفوا في عقوبة الفاعل على مذهبين، أحدهما للحنفية والشافعية في الأصح، والحنابلة في المعتمد، وهو عدم وجوب الحد على واطئ الميتة، ولكن يجب تعزير الفاعل لهذه الفاحشة. وقال الحنابلة يبالغ في تعزيره. واخد بالك يا زكريا من يبالغ في تعزيره دي؟ يعني بيقول لك إن مفيش حد عليه زي حد الزنا، لكن يبالغ في عقابه وتأديبه. يكمل بعد ذلك ويقول: والثاني للمالكية على المشهور والشافعية في مقابل الأصح وبعض الحنابلة، وهو وجوب الحد عليه، وهو قول الأوزاعي. فالعلماء متفقون أن هذا الفعل محرم، وذكروا أنه من الكبائر، ثم اختلفوا هل يعاقب فاعله بحد الزنا اللي هو الجلد 100 جلد أو الرجم، أو يعاقب عقوبة أخرى. يعني ما فيش عالم مسلم قالوا أنه مباح أو مش حرام. أتحدى أي إنسان أن يأتيني بمرجع فقهي واحد يقول أن وطئ الميتة ليس حراما. وبعدين بنفس منطقك في أن الزنا حلال في المسيحية. وفقا لإنجيل يوحنا الإصحاح 8 المسيح رفض أنه ينفذ الحد على امرأة زانية، يعني لا حد للزنا في المسيحية. فهل معنى جملة لا حد على الزاني والزانية في المسيحية أن هذا الفعل مباح؟ أكيد لا، محرم، لكن بدون عقاب دنيوي محدد في الشريعة. بعد ذلك يظهر لنا زكريا بطرس غباءه وجهله أكثر فيقول: وجاء في كتاب المبسوط جزء 5 صفحة 133 بالمؤلف شمس الدين السرخسي نشر دار المعرفة في بيروت، يقول: وطء الميتة لا يوجب الحرمة، مش حرام، حلال. مين فهمك يا أبو جهل إن كلمة لا يوجب الحرمة يعني مش حرام؟ لا يوجب الحرمة ملهاش علاقة بإن الفعل ده حلال أو حرام، لكن عن حرمة المصاهرة. يعني هل لو طفل رضع من مراتك، هل هذا الرضاع يوجب الحرمة؟ نعم يوجب، فلا يجوز إن هو يتزوج بنتك لأنها بمثابة أخته، فالرضاع أوجب حرمة المصاهرة. عشان كده هتلاقي الكلام اللي انت قرأته ده في باب الرضاع، فبيتكلم عن لو شخص جامع إنسانة ميتة رغم ان ده حرام، لكن لو فعل كده هل هذا يوجب حرمة المصاهرة أم لا؟ يعني لو هذه المرأة عندها بنت هل يجوز انه يتزوجها ولا لا؟ ولو رجعنا شوية وقرأنا هنلاقيه بيقول بالحرف: والمعنى الذي لأجله تثبت الحرمة بسبب الرضاع لا يوجد في رضاع الرجل، فإن ما نزل في سندوته لا يغذي الصبي فلا يحصل به إنبات اللحم، فهذا نظير وطئ الميتة في أنه لا يوجب الحرمة. يعني بيقول لو حصل ورجل أرضع طفل، بعض الرجال ممكن يخرج من صدرهم شيء ما، لو حصل وطفل شرب هذا السائل، مجرد افتراض، هل هذا الطفل يصبح ابنا لهذا الرجل بالرضاعة ويصبح الطفل ده أخ لأولاد الرجل؟ يعني هل هذا الرضاع يوجب حرمة المصاهرة؟ فبيقول لك لا، لأن الرضاعة إنما تكون من المرأة، ولبنها هو الذي ينبت لحم الطفل، فإن طفل يشرب السائل الذي يخرج من صدر الرجل فهذا لا يوجب حرمة المصاهرة. فبيقول إن ده زي لو واحد جامع امرأة ميتة، فهذا لا يوجب حرمة المصاهرة أيضا. فالكلام مش عن حكم الحرام والحلال يا أبو جهل أصلا. نقرأ ما يقوله الزبيدي اليمني الحنفي في الجوهرة النيرة طبع دار الكتب العلمية جزء 2 صفحة 156: كتاب الرضاعة، وهذا بخلاف وطئ الميتة فإنه لا يتعلق به حرمة المصاهرة بالإجماع. وأيضا نقرأ ما يقوله ابن الفراء الشافعي في التهذيب طبع دار الكتب العلمية جزء 6 صفحة 303: قلنا الأصل في الرضاع الأم، ومنها تنتشر الحرمة،
وترتفع تلك الحرمة بموتها، كما أن وطء الميتة وتقبيلها لا يثبت حرمة المصاهرة. وبالاتفاق لو صب لبن امرأة في حلق صبي ميت لا يثبت التحريم. واخد بالك يا زكريا الكلام عن حرمة المصاهرة، هل وطء امرأة ميتة ينشر حرمة المصاهرة أم لا؟ هل هيحرم الزواج من بنتها أم لا؟ هل هيحرم الزواج من أمها أم لا؟ دي حرمة المصاهرة، مش حلال وحرام يا جاهل. تخيلوا ده إنسان بيزعم إن درس الإسلام وهو ما يعرفش أساسا ألف باء فقه ولا يعرف أبسط المعلومات عن الإسلام. يجوا المساكين الكارهين للدين يطبلوا له، رغم إن كل فيديو بيعمله بيفضح فيه جهله وكذبه، وبالطبع جهل من يتابعه. يفضح نفسه بعد ذلك ويقول: ما ربنا أراد أن يفضح هذا الدين فضيحة علنية عالمية طبعا. وجاء في كتاب نهاية الزين في إرشاد المبتدئين جزء 1 وصفحة 347 المؤلف ابن علي ابن نووي الجاوي، نشر دار الفكر في بيروت، الطبعة الأولى. قال ايه ده؟ وطء الميتة والبهيمة لا حد فيه لأن قلة الأدب بتاعت ألفاظهم كذا غير مشتهى طبعا يا تكنيلة. طب ولما مشتهى غير مشتهى طب بتتنيل فيه ليه؟ يمكن بالنسبة للطرف الثاني مش للشخص نفسه، يعني مش للرجل نفسه اللي بيفرغ حالته الجنسية، ولكن الطرف الثاني اللي بيستقبل ما بيحسش. طبعا الحيوان هيحس لا بس ولا البهيمة هتحس ولا الميتة هتحس. كلامك كويس كلامك كويس، بس خليني مرتبط بحرفية اللفظ. لأن كذا غير مشتهى، يعني محدش يشتهيه. طب اتنيلت فيه ليه لما انت ما تشتهيه؟ يا للعجب. انا بلاقي لهم صغر بس يا للعجب على التبرير الفاضح. يقول ان كذا الميتة والبهيمة غير مشتهى طبعا. اذن فما الذي يدفعك ايها القدر ان تمارس هذا الفعل؟ أولا يا أجهل من الحمار، كلمة فرج ليست كلمة قبيحة، بالعكس كلمة فرج كلمة راقية جدا وأسلوب مهذب للتعبير عن عضو الأنثى، لأن الفرج لغة هو الفتحة، أي فتحة يعني، مش لفظ صريح عن عضو المرأة. فالكاتب استخدم لفظة راقية، لكن أنت دماغك قذرة. ثانيا يا أجهل من الحمار، الكتاب لم يقل إن ممارسة هذا الفعل مباحة. ثالثا يا أجهل من الحمار، لا حد فيه ليس معناه إنه حلال زي ما وضحنا مسبقا. رابعا يا أجهل من الحمار، أنت حذفت جزء من الكلام ليه؟ الكتاب بعد الكلام اللي أنت قرأته مباشرة يقول: لكنه يعذر بذلك ولو في أول مرة، في نفس الصفحة ونفس السطر ونفس الجملة. يعني بعدها مباشرة المؤلف يقول إن فاعل هذا الأمر يعاقبه الحاكم. فالكذاب الخبيث حذف الجزء ده لأنه بيهدم كل الحلقة بتاعته، ومع ذلك عمال يشتم ويقل أدبه، ويجي المغيبين أتباعه يقولوا بيقرأ من كتبكم. أهو ده مثال، قرأ نصف السطر وترك التكملة اللي بتهدم كلامه. ولو لاحظتم هتلاقوه ما بيعرضش صورة الكلام أبدا، بيعرض الغلاف فقط، لأنه لو عرض صورة صفحة الكتاب الناس هتقرأ بنفسها وتعرف إنه كذاب، والسبوبة اللي بتجيله هتروح. بعد ذلك زكريا الكذاب يقول: جاء في كتاب المحلى جزء 11 وصفحة 156 المؤلف ابن حزم الظاهري بتاع المعتزلة، طبعا، نشر دار الآفاق الجديدة في بيروت وتحقيق لجنة إحياء التراث العربي، عن إباحة وطء البهيمة الحية والميتة. كمان البهيمة الميتة؟ أمال ده مش عاتق. لا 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 لا، ما هي هيجان الغريزة الجنسية. هيجان الغريزة الجنسية وما فيش علاج ليها. طب يعمل ايه؟ أي حاجة بقى ريح نفسك فيها. إذا كان شق تعبان في الحيطة ريح نفسك فيه. ربنا يجيب لك تعبان يقرصك يا أخي وأنت بتتهبد كده. بصراحة حاجة تخجل. وطء البهيمة الحية والميتة ولا يحدون واطئ البهيمة، ملوش عقاب، ما يحدوش.
يعني ما فيش عقوبة. نعم. مراجع. اولا الكلمه يحدون، يعني الكلمه مكتوبه قدامه بالتشكيل ومش عارف يقراها الجاهل، وبالتالي مش هيعرف يفهم المقصود ايه اصلا. ثانيا خلونا نقرا كلام ابن حزم من البدايه ونكمل عشان نشوف الكذاب شوه الكلام ازاي. يقول ابن حزم: واما الزنا فان المالكيين يحدون بالحبل ولعله من اكراه، ويرجمون المحصن اذا وطئ امراه اجنبيه في دبرها او فعل فعل قوم لوط محصنا كان او غير محصن، ولا يحدون واطئ البهيمة ولا المرأة تحمل على نفسها كلبا، وكل ذلك إباحة فرج بالباطل. يعني ابن حزم بيقول كل هذه الأمور سواء واطئ البهيمة أو إن تجعل المرأة كلبا يجامعها، يقول إن كل ذلك إباحة فرج بالباطل. فالمجرم زكريا كالعادة بيحذف جزء من الكلام عشان يخدع المسيحيين الغلابة اللي بيتابعوه. بعد ذلك يقول: وجاء في كتاب بدائع الصنائع في ترتيب الشرائع جزء 7 وصفحة 34 المؤلف علاء الدين الكاساني الطبعة الثانية يقول ايه: وكذا وطء البهيمة لم يكن زنا. وروى محمد عن سيدنا عمر رضي الله عنهم الفاروق أنه لم يحد واطئ البهيمة لأنه كان لوطي راخر. اخص عليكم، تاريخ وسخ وشرائع قذرة وفرحانين بيها. شايفين النقط اللي زكريا حاططها بعد كلمة وطئ البهيمة دي؟ في هنا كلام وزكريا حذفه عشان يخدع الجهلة اللي بيسمعوه. خلونا نقرأ الكلام من المصدر نفسه ونشوف زكريا المجرم حذف ايه. وكذا وطئ المرأة الميتة لا يوجب الحد ويوجب التعزير لعدم وطئ المرأة الحية، وكذا وطئ البهيمة وإن كان حراما لانعدام الوطئ في قبل المرأة فلم يكن زنا. المجرم حذف كلمة وإن كان حراما وعمال يصرخ ويشتم في الإسلام، رغم إن نفس الكتاب اللي بيقرأ منه بيقول إن الأمر ده حرام. بالله عليكم، مين الوسخ الآن ومين القذر الآن؟ هل بعد هذه الوساخة هناك وساخة؟ شخص أمام عينه الكلام واضح فيحذفه ويتهم الإسلام بالباطل. يعني كل الفيديو بتاعه عبارة عن تزوير وتدليس وأكاذيب، وطبعا ده طبيعي لما واحد دينه يكون باطل ويلاقي حمير تصدقه وتهلله هيستحمرهم أكتر، لكن لو كانوا بيدوروا وراه ما كانش يجرؤ يكذب بالطريقة دي. بعد كده بيقول: وجاء في كتاب المغني في فقه الإمام أحمد بن حنبل جزء 3 وصفحة 160 في الطبعة الأولى فصل كان في باب اسمه وطئ الميتة وهنا بقى في فصول بقى كمان. فصل: لا فرق بين الوطئ في القبل والدبر من آدمي أو بهيمة. ده مين اللي بيتكلم؟ نيلة ابن حنبل. يمكم نيلة منيلة. ده ابن حنبل اللي بيتكلم. طبعا ابن حنبل الفقيه المحدث، من قدام من ورا مش مشكلة. المهم تريح نفسك. يا دي الخيبة اللي بالويبة. ده كلام يا ناس، ده كلام يا جماعة، وانتم مش مكسوفين بصراحة. لا ده اللي اكتر من كده هتبص تلاقي بعد الحلقة يجي لك بقى واحد ما حصلش يقول لك مش موجود. المراجع اللي انتم بتجيبوها ديت مراجع اسرائيليات ضعيفة واحاديث ضعيفة طب ما تحرقوها وتخلصوا من الخزي والعار. تقدروش. ده فقه. يقول ايه بقى؟ لا فرق بين الوطئ في القبل والدبر. انتوا فاهمين القبل والدبر ايه المشاهدين؟ طبعا دي حاجات بديهيه يعني. خش على المعجم الوسيط وانت تعرف ما هو القبل وما هو الدبر. من آدمي أو بهيمة من لما توصل. وبه قال الشافعي، مش بس ابن حنبل، الشافعي أيضا. دول أصحاب مذاهب. وأبو طور وأبو حمار. ويتخرج في وطئ البهيمة أن الحج لا يفسد به. يا نهار اسود، الحج لا يفسد. اللي بيحج بقى
لما يكون جايب حمارة، راكب حمارة وجاي وتشتعل شهوته وهو في الحج عند يقضي الكعبة. حاجته الجنسية. يعملها مع الحمار. شريعة محمدية شيطانية. أن الحج لا يفسد به، نعم، وهو قول الإمام مالك كمان. يا نهار اسود، ابن حنبل والشافعي ومالك. مش كده وبس، والإمام أبي حنيفة. يا عم عايزين الله. الأربع مذاهب يا عم عايزين أكتر من كده. الأربع أئمة يا جماعة، شافعي ومالك وحنبلي وأبو حنيفة. عايزين ايه اكتر من كده يا رجاله؟ طبعا واضح كما تعودنا ان الكلام مش عن حلال وحرام، لكن فيما يترتب على هذا الفعل من احكام. يعني مثلا التدخين حرام، لكن هل التدخين ينقض الوضوء؟ لا ينقض الوضوء، اسمها انفكاك الجهة. فلا خلاف بين العلماء في حرمة وطئ البهائم، وان هذا من الكبائر. لكن الكلام كله في هل فاعل هذه الكبيرة عليه حد ام لا، وهل فاعل هذه الكبيرة يبطل حجه أم لا. الخلاف في هذه الأحكام، لكن مسألة حرمة الفعل نفسه ما فيهاش خلاف، وده اللي بيخفيه الكذاب زكريا. يعني لو فتحنا نفس المرجع اللي بيقرأ منه زكريا بطرس، المغني جزء 12 صفحة 352، سنجده يقول بالحرف عن وطئ البهائم. وقول الخراقي: أدب وأحسن أدبه، يعني يعزر ويبالغ في تعزيره، لأنه وطئ في فرج محرم لا شبهة له فيه، لم يوجب الحد فأوجب التعزير كوطئ الميتة. نفس الكتاب بيقول إن من يطأ البهيمة أو الميتة يؤدب ويبالغ في تأديبه. بعد ذلك يقول: جاء في كتاب التشريع الجنائي في الإسلام جزء 3 وصفحة 389، اسم المؤلف عبد القادر عودة، يقول ايه؟ يرى الظاهريون أن واطئ البهيمة ليس زانيا طبعا، لأن فعله ليس زنا، ولم يرد نص بإلحاقه بالزنا. افرح يا عمو، اعمل اللي انت عايزه، عيش وقتك وعيش جمازاجك وعيش وضعك زي ما انت عايز يا سيدي، كله تمام التمام، كله تمام. الكذاب كالعادة حذف جزء من الكلام عشان يخدع الجهلة اللي بيصدقوه، والكلام كاملا كالآتي: ويرى الظاهريون أن واطئ البهيمة ليس زانيا لأن فعله ليس زنا، ولم يرد نص بإلحاقه بالزنا، ولكن لما كان وطئ البهيمة محرما أصلا ففاعل ذلك فاعل منكر مرتكب معصية عقوبتها التعزير. فبيقول إن هذا الأمر محرم، ومن يفعله يفعل منكر ومعصية عقوبتها التعزير. لكن المجرم حذف كل هذا الكلام، وفي طبعا جهلة مع الأسف يدخلوا يطبلوا له في الفيديو ده رغم إن كذبه أصبح واضح للأعمى. الخلاصة إن زكريا بطرس دماغه قذرة، وإنه بيفهم من جملة إن مفيش حد على فعل معين إن الجملة دي معناها إنه حلال. وقرأنا في كتب نفس العلماء إنهم أجمعوا إن وطئ الميتة والبهيمة من الكبائر، واختلفوا هل عليه حد شرعي أو لا. رأي قال إن عليه حد مثل الزاني، يعني يجلد 100 جلدة إن لم يكن متزوجا، ويرجم للموت إن كان متزوجا. ورأي ثاني قال إن ما فعله ليس زنا، وبالتالي لا يعاقب بنفس حد الزنا، إنما يعذر، يعني الحاكم يجب أن يعاقبه ويؤدبه، وفي الآخرة له عذاب أليم لأنه مرتكب كبيرة من الكبائر. وشوفنا إزاي بيحرف كلام العلماء وبيحذف منه وبيعدل فيه عشان يخدع الجهلة اللي بيهللوا له. وشوفنا إن الفقه والشريعة الإسلامية أطهر بكثير جدا من إنسان قذر مثل زكريا بطرس. الحلقة دي مثال على اللي بيعمله زكريا بطرس في كل حلقاته، مش محتاج إن أنا أروح على كل حلقة وأرد عليها، رغم إن كل شبهات زكريا بطرس مردود عليها مسبقا بالفعل، سواء بقى في فيديوهات أو كتب أو مقالات. لكن لما تعرف إن فلان كذاب فما ينفعش نهتم بكلامه أصلا. الكاذب كلامه ليس له أي قيمة، فما بالك واحنا ما بنتكلمش عن شخص كذاب عادي. لا، ده زكريا بطرس تجاوز مرحلة الكذب وأصبح دجال. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة عشان توصلك باقي الفيديوهات، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال باتريون، الرابط في وصف الفيديو. وما تنسوناش من صالح دعاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.